المشهد ده ساخر، هزلي، غير حقيقي، غير موضوعي وغير محايد. من الآخر كده بنهزر. حمادة، بقولك ايه، بعتلي فلوس حالا على الرقم ده. ايه اللي حصل يا ابني؟ انا بعتلك فلوس زي ما انت قلت لي. فلوس ايه يا ابني؟ انا ما بعتلكش حاجه. ازيكم يا شباب، يا رب تكونوا بخير. الذكاء الاصطناعي وبدون اي مقدمات بدا يدخل حياتنا من كل الاتجاهات. يمكن مفيش حد ما سمعش عن برنامج تشات جي بي تي اللي بتتكلم معاه في الشات وبيجاوبك على كل حاجه. هو بلا نزاع اقوى واشهر برنامج ذكاء اصطناعي من نوعه. شركه مايكروسوفت استثمرت فيه قبل كده مليار دولار، ومن فتره قريبه اعلنت انها هتعمل دمج للبرنامج ده في الخدمات بتاعتها، زائد انها عندها خطط تضخ مبلغ تاني قيمته 10 مليار دولار. وده بيبين اهتمام ووعي شركه مايكروسوفت بالمستقبل وعلاقته القويه بالذكاء الاصطناعي. لو لسه ما تعرفش حاجه عن تشات جي بي تي ما تفوتش الفرصه دي وادخل عندي على القناه، هتلاقي فيديو مغطي الموضوع بشكل كامل. ايه الجديد بقى؟ كلنا عارفين ان في برامج ذكاء اصطناعي تقدر تديها نص او كلام مكتوب وتطلع لك الكلام ده في هيئه صوت. يمكن في بدايه البرامج دي الصوت اللي بيطلع كان بيبان ان هو مزيف او مش صوت انسان حقيقي. مع مرور الزمن البرامج دي بقت تقدر تطلع لك صوت شخص عادي بيقول لك الرساله اللي انت كتبتها. لكن هل بقى في تطور في الموضوع ده اكتر من كده؟ هو ده اللي حصل بالظبط. قبل ما نبدا كالعاده ما تنساش تعمل لايك للفيديو، ما تنساش تعمل سبسكرايب او متابعه للقناه عشان تشوف الفيديوهات الجديده، واخيرا شارك الفيديو ده مع اصحابك عشان الكل يستفيد. في اليومين اللي فاتوا شركة مايكروسوفت أعلنت عن برنامج ذكاء اصطناعي جديد اسمه فال إي. البرنامج ده قادر إنه يقلد صوت أي شخص. كل اللي عليك إن أنت تديله رسالة بصوتك. يكفي إن مدة الرسالة اللي أنت هتسجلها ما تزيدش عن 3 ثواني، ويصدق أو لا تصدق بعد التسجيل ده تقدر تكتب له أي رسالة أنت عايزها مكتوبة وهو يقولها لك بصوتك. مش بس بيقلد صوتك، ده كمان بياخد باله من طريقتك وأسلوبك ونبرة الصوت، اللي هو أنت اللي بتتكلم حرفيا. اتشوقت بما فيه الكفاية؟ تعالى بقى نشوف الكلام ده سوا. دي صورة بتشرح طريقة تشغيل البرنامج، وهنا شوية عينات. مبدئيا كده العمود ده فيه رسالة صوتية مسجلة بصوت المستخدم. الرسالة دي مدتها لا تقل عن 3 ثواني. تمام. وبعد كده هنكتب رسالة للبرنامج، والرسالة دي المفروض البرنامج يطلعها لنا في العمود الأخير بنفس صوت الشخص. تمام. طيب تعالوا نجرب. We have to offer value for money. تمام، ده كده صوت الشخص. طيب لو كتبنا للبرنامج my life has changed a lot ونشوف هو هيقولها ازاي بنفس صوت الشخص. My life has changed a lot. طيب مثال كمان. It is a memorial. طب لو البرنامج قال nothing is yet confirmed بنفس صوت الشخص ده. Nothing is yet confirmed. تمام. طيب آخر مثال. I had decided to quit the show. طب تعال نشوف البرنامج لو قال بنفس صوت البنت دي الجملة دي. I could hardly move for the next couple of days. شايفين قوة البرنامج؟ شايفين قد ايه البرنامج ده قوي وقادر يطلع نتائج بشكل ما هي قريبة قوي ان ما كانتش ما تقدرش تفرقها عن صوت الشخص الحقيقي. خليكم فاكرين البرنامج مازال تحت التطوير، البرنامج لسه منزلش، دي مجرد عينات نزلتها شركة مايكروسوفت عشان تورينا قوة البرنامج بتاعها. البرنامج ده تم تدريبه على 60,000 ساعة صوتية مسجلة باللغة الإنجليزية عن طريق أكتر من 7,000 شخص. الباحثين قالوا إن النتائج اللي طلعت دي هي الأقوى والأكفأ من نوعها، وزي ما أنت شفت مفيش برنامج ذكاء اصطناعي من النوعية دي قدر يوصل أو يطلع بنتائج للمستوى ده قبل كده. طبعا أنت بعد ما شفت الكلام ده أكتر حاجة جت في بالك مدى خطورة الموضوع، لكن خليني أطمنك وأقول لك إن تم التنويه إن ممكن يتبني برنامج تاني يقدر يعرف هل الصوت ده من البرنامج ولا الصوت ده صوت إنسان حقيقي، وإن بشكل ما هيكون في بروتوكول لازم يتم الموافقة عليه من الشخص اللي البرنامج هيستخدم صوته. الموضوع ده اتشرح بالكامل عن طريق ورقة بحثية اتنشرت من جامعة كورنيل. اللي حابب يقرا اكتر في الموضوع هيلاقي الورقة البحثية دي في المصادر تحت الفيديو. بس كده، ده كان موضوع النهارده واشوفكم على خير. بيس.